من بعد هذه العمليه اللي قمنا بتفكيك الاجزاء، كنقوموا بعمليه ديال خلط لامبريسيون، وكذلك كنزيدوا له الديرسيسور ديالو المنشف، وباش كنقوموا بعمليه ديال الطلاء، يعني اول طبقه. يعني هذه هي العمليه اللي كنقوم بها في الاول. من بعد ما قمت بالطلاء ديال البوطونس، وهذا كذلك صبغت حتى الطارات ديال البلاطو والدرعان. من بعد اللي غيبقى ليا هو انني غادي نحاول نصبغهم بواحد الصباغه اللي غادي تكون صحيحه، وفي نفس الوقت ما تقشرش لي دغيا. يعني اللي غنستعمل هي صباغه نوار اكريليك فقط. كتحتاج فيها كتبريباري عند مول ريباراسيون ديال الطوموبيلات، كتزيد لها فقط ديسيسور وكتزيد لها الدوليوم، من بعد كتخلط وكتصبغ. يعني كتضرب تقريبا واحد دوكوش. غتخليكم معايا في الفيديو، غادي نوريكم الطريقه كيفاش انا غادي نصبغ. هذا هو اللون ديال الماط. يعني قبل ما غادي يدار له الديرسيسور ديالو، دار له الدوليوم. المرحله المواليه اللي هي مرحله ديال طلاء اللون الاسود ماط، يعني كيتضرب على جوج ديال الطبقات. كنضربوا الطبقه الاولى، من موراها كنتسناو واحد المده قصيره على ما شد الطبقه الاولى شدت راسها مزيان، ومن موراها كنعاودوا الطبقه الثانيه. وبالنسبه لهاد العمليه هذه كتطبق تقريبا على جميع الاجزاء، منهم البوطونس وكذلك الطارات والدرعين ديال البلاطو. كيف كنشوفوا كذلك كنقوم دائما بالكوش الاول، ومن موراه عاد كندير الكوش الثاني. يعني هذه هي عمليه ديال طلاء الصباغه او نوع من الطلاء ديال الاكريليك. هذه